السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديال لو ديرنيي جور دان كونداني ديال جهة مراكش أسفي. فوالا قبل ما تبدا في لي كيسيون تلميذي العزيز الجديد، مثلا كنت كتفرج في هذا الفيديو وانت جديد، هذه هي لا بروسيدور باش كيتدار ليكزامان ريجيونال ديال الفرنسيه. قرا تيكست، انا ننصحك قرا تيكست مره جوج ثلاثه. علاش؟ باش انك تربح الوقت. فهم التكست باش غير كتربح الوقت. صحيح. دونك انت دابا اللي دوزتي هذا العام هذايا، الا قريتي التكست جوج مرات ثلاثه المرات، راه ليفالياسيون ولا لا بروف راهي لي على بورتي سهله ماشي صعيبه. اون فوا فوار هادشي، غادي نشوفوا غادي نجاوبوا على هاد لي كيسيون هادي وحده بوحده. Voilà la première question. Recopier, compléter le tableau suivant. Les واش nom et prénom de l'auteur. Les هو Victor Hugo. Genre littéraire de l'œuvre. Roman à thèse. A préposition عندك تنسى l'accent sinon راه تخرج في l'auxiliaire avoir. وبعد الاساسي ما يتسالش معاك في هذه الامور هذه. Date de publication 1829. Lieu où sont تيكزيكوتي لي كونداني، البلاصه فاش كيتعدموا الناس بحال لي كونداني. هواش لا بلاص دو غريف جي ماجيسكول. اتونسيون دير جي مينيسكول سينو راه تخرج في شي حاجه اخرى اللي هي لا غريف اللي هي الاضراب ولا غريف. بلاص دو غريف البلاصه فاش كيتعدموا دوك المجرمين ولا. سيي نقطه واحده هذه راه ساهله. Deuxième question. Ce texte se situait-il au début de l'œuvre, au milieu de l'œuvre, à la fin de l'œuvre? ملي قريتي النص عاود قريتيه راه من طبيعة الحال وصل لو كونداني أنه il va déclarer باش أنه يشوف البروكيرور لعل تعطى له البراءة ولا المهم الإعدام التحييد. Cela veut dire راه c'était à la fin de l'œuvre. ها نقطة مشات نقطة، يعني كاع تكون كاع ما قريتيش كاع لو ديرني جور دان كونداني، راه تقرا التكست غادي يبان لك بلي راه وصلات لا فان ديالها. دونك à la fin donc c'est la troisième question. En vous référant au texte, mettez vrai ou faux devant chacune des affirmations suivantes. A. On s'active à préparer le condamné à l'exécution. Qui est préparé au bâcher à le condamné. Vrai ou faux? Vrai. B. La place où sera exécuté le condamné est vide. ديك البلاصه فاش غادي يعدموا داك لو كونداني واش عامره ولا خاويه؟ هنا قالوا لك فيد. واش الفري الي فيد؟ نو. عندك اصاحبي لي بروف هنايا. السطر الاول فيه كلشي الاجابات. لا بلاس اي لا اي او ديسو دو لا فenêtre l'horrible peuple qui aboie et m'attend iri. يعني كانت الساحه عامره. C'est le bruit de la folle venue des escaliers. واش هاد الصداع ديال هاد البوبل هذا. شوف راه السؤال الثالث تيجاوب على الجمله الثانيه. اش قال لك لا بلاص شو تيقول لك لو بروي، يعني راه كاين الصداع، يعني راه فو. لو بروي دو لا فول فوني ديسكاليي فو. هاد الصداع ما جايش من ديسكاليي، جاي من لا فونيتر. راه قلتها لك غير الجمله الاولى او ديسو دو لا فونيتر. لا فونيتر يعني فو. Donc pourquoi غادي نمشيو للسؤال 4. La question voilà. Pourquoi est-on allé chercher le procureur de roi? علاش مشاو يقلبوا على le procureur de roi? Pourquoi? C'est simple, parce que عندك la réponse chez la pronom. Le condamné il a demandé une dernière déclaration. J'ai demandé à faire une dernière déclaration. Donc, انت غادي تجاوب غادي تقول on est allé chercher le procureur de roi car le condamné
a demandé à faire une dernière déclaration. راه عندك في النص إجابة عندك في النص. غادي نشوفوا مع la question 5. Le narrateur porte-t-il un jugement valorisant, dévalorisant ou neutre sur le bourreau؟ قال لك هنا le narrateur واش خدا قرار مثلا اللي هو فالوريزون عطاه قيمة ولا ما عطاهش قيمة ولا إلي نوتر. هنا لا ريبونس ساهلة ماهلة. علاش؟ نقول لك علاش. وغادي يقول لك ديجاجي دو تكست ان سي كي جوستيفي فوتر ريبونس. هنا راه ديفالوريزون. لو ناراتور بورتي ان جوجمون اللي هو ديفالوريزون. علاش؟ ها عندك لي جوجمون ديالك. لو بروميير فوالا السطر عندك كيبدا. لو بروميير le plus grand, le plus vieux était gras et avait à la face rouge. Il portait une redingote et un chapeau à 3 cornes déformés. يعني السيد تيخوف، السيد تيرهب. صحيح؟ يعني راه ماشي valorisant autant que dévalorisant. Repérez dans le texte, voilà, la question 6. Un mot ayant le même sens que puissante. Raja, entre parenthèses, dans les 2 dernières lignes de texte. Les 2 dernières lignes. Comment هاد الجوج؟ هادي ماشي كاع لهاد الجوج. ناك لو غرون مون فيزاج مونيما اوفري تاتا مشوار ان لوي دو فينيغ. Merci lui, je dis de la voix la plus forte. Puissante, forte. هذا هو السينونيم ديالو. Voilà, B, un mot ayant le sens contraire de perdu. Dans le 2e paragraphe de texte. 2e paragraphe de texte. J'ai 2e paragraphe, 1, 2, voilà. J'ai eu, j'ai demandé à faire, j'attends, c'est toujours cela. Gagné. J'ai perdu, j'ai gagné. Le contraire de perdu ou gagné. غادي نمشي relever dans le texte سؤال 7. Relever dans le texte 3 mots aux expressions appartenant au champ lexical de temps. Champ lexical de temps. عندك plein, le texte est plein. عندك heure, voilà, عندك semaine, mois, 6 heures, jour, toujours, depuis. هادشي كامل هو قال لك عطيه 3. أعطيه heure، أعطيه mois، أعطيه jour، أعطيه semaine. هادشي اللي قال لك هو. ها نقطة. هادشي ساهل. سؤال 8. Merci, lui-je dis de la voix la plus forte que j'ai pu. هنا c'est une figure du style. قال لك il s'agit d'une énumération, d'une gradation, d'une hyperbole. هنا هي de l'exagération. ملي قال لك هنا la voix وسطر عليها la voix la plus forte que j'ai pu. هنا exagération. Donc ici كاينه l'hyperbole. هي l'hyperbole. Donc recopier, voilà la bonne réponse. سؤال 9. هنا تتبقى نقطة ouverte. نتا وستيل باش كتكتب. Voilà, il dans ce texte, le condamné a oublié presque à tout ce qu'on lui demande. Texte هنايا le condamné قال لك باش نشرح السؤال. Texte قال لك le condamné أي حاجة تيقول تتقال ليه تيطبقها. Ça y est. A-t-il raison? قال لك هنا a-t-il raison d'après vous d'être obéissant؟ قال لك وهل من المعقول أنك تولي بار وكتطبق التعليمات بلا ما تقول إيه ولا لا؟ Justifiez votre réponse. واش عاجبك الحال ديال سميتو لانه كيطبق التعليمات؟ علاش؟ ما عاجبكش علاش؟ حدد لي قال لك هنا اون فراز او دو، يعني تعطيه غير الستيل انك كتكتب مزيان وتقول ليه كذا وكذا وراه مزيان الفكره تكون غير مزيانه ومقبوله ومكتوبه مزيان افيك ان ستيل اللي هو شويه طالع راه مزيان. هناك لا فول اتون ليكزيكسيون دو كونداني افيك اون غروند جوا. قال لك هنا هذيك لا فول دوك عباد الله اللي كيتسنى الاعدام ديال هذا السيد اللي كيتسناوها فرحانين. كي بونسيفو دو كومبورتمون دو سيت فول؟ اش تيبان لك في هذا الفعل ديال هذا الجمهور هذا وهذا عباد الله اللي كيتسناو؟ واش مزيان واش خايب؟ اش بان لك؟ واش انت داكور واش ما داكورش؟
علاش سيي هاد الشيء راه 10 ديال النقط، راه 10 ديال النقط اللي تيقراو اللي تيدير غير شويه ديال لي فو، غير شويه ديال لي فو غادي يجاوب. وغادي نجيو للبرودكسيون إكريت. البرودكسيون إكريت هنا قال لك ان جورناليست مثلا il a déclaré que le condamné il mérite une deuxième chance. خاصو مثلا نعطيوه لا شونس لعله وعسى يتبدل. دونك واش انت مع هاد السيد مثلا باسكو ايتو داكور افيك لوبينيون دو سو جورناليست، واش انت مع هاد السيد ولا لا؟ يعني هنايا لو بلان سي argumentatif اللي هو ديال دو زيدي كي سون اوبوزي. سي غتعطي دي جوجمون ديالك، يا دو بوين دو فيو اوبوزي. هنايا شي بعضين غادي يوليو افيك لا كونداناسيون، شي وحدين غادي يوليو كونتر لا بين دو مور. انت اش اللي خاصك vous devez appliquer les critères ديال l'évaluation هاد الطابلو هذا. قال لك اش راه il faut respecter la consigne، انك ما تخرجش اور سوجي، تبقى في السوجي اللي هو لا بين دو مور، الاعدام واش ولا ضد. ثاني حاجه l'organisation، introduction, développement et conclusion. Après كيجيو les arguments، l'utilisation de la ponctuation. La plupart des apprenants qui يهملوها، l'utilisation des liens logiques. Voilà وهادشي كامل. يا un peu de la syntaxe، la conjugaison، le vocabulaire. نتمنى انني قدمت واحد الاجابه سميتو ليفالياسيون لي بروف ديال الجهوي. وشكرا جزيلا. الفيديو الاخر غادي نحاول انني ندير لا كوريكسيون ديال الانتيغون. دونك باي باي، شكرا جزيلا.